الحمد لله الذي رفع شأن العلم وأعلى قدر أهله، والصلاة والسلام على أفضل العلماء العالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارة للسالكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورذيلة. لذلك كله جاء ديننا الإسلامي الحنيف بالحث والترغيب فيه والتشجيع على سلوك سبيله، وأن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله، كما روى الإمام مسلم في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فيا أمة الإسلام، كم في كتاب الله من الآيات الكريمة في هذا الموضوع المهم. ألم تقرأوا قول الله تعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ وقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ فيا أمة العلم والإيمان، كان رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو المعلم الأول قدوة حسنة في هذا المجال. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، وهو الأنيس في الوحشة، والصاحب في العربة، والمحدث في الحلوى، والسلاح على الأعداء. يرفع الله به قوما فيجعلهم في القادة ترغب الملائكة في مجالستهم، وبأجنحتها توفهم ويستغفر لهم وحيتان البحر وعوامه. وأخيرا، أسأل الله أن يرزق الجميع العلم النافع والعمل الصالح. أقول قولي هذا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسعادة إلى منتهى.